السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم هو التلفاز من نوع LG 43 بوصة LED به مشكل في الصورة. هذا العيب بحيث اللون الأزرق يظهر أكثر من الألوان الأخرى، وبالتالي تظهر صورة غالب عليها الزرقة باللون الأزرق كما تلاحظون. إذن هذا هو مشكل التلفاز. الآن سوف أقوم بفتحه وأريكم طريقة معالجة هذا المشكل، فتابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل. سبب هذا المشكل ليس من البانيل الشاشة أو التيكون، بل المشكل من إضاءة الخلفية. فلمن واجهوا هذا المشكل أول مرة سوف يعتقد بأن مشكل شاشة أو مشكل تيكون أو مشكل من إعدادات ال LVDS في السيرفيس مينيو للتلفزيون. المهم سوف يتلخبط كما يقولون المصريين هذا قبل أن يفتح التلفاز، ولكن سرعان ما يفتح التلفاز ويوصله بالكهرباء سوف تظهر له بأن الإضاءة زرقاء وليست بلونها المعتاد بيضاء. سأريكم. لاحظوا الآن إضاءة الخلفية شغالة ولكن باللون الأزرق، وهذا أمر غير طبيعي، بحيث جميع خلفية التلفزيونات فهي باللون الأبيض. إضاءة خلفية التلفزيون تكون دائما باللون الأبيض، وهذه تحولت إلى اللون الأزرق، وبالتالي يعطينا عيب في الصورة. الصورة غالب عليها اللون الأزرق. هذا مشكل غريب هذا المشكل صراحة. فأنا لقد صادفت مثل هذا المشكل من قبل وقمت بإصلاحه، ولكن لم أجد الليدات، لأن هذا المشكل كما قلت من إضاءة الخلفية وكما تلاحظون، وجميع الليدات تحولت إلى هذا اللون. كانت في الأول باللون الأبيض، ولكن مع مرور الوقت تحولت كلها إلى اللون الأزرق. صراحة لا أعرف السبب. المهم بحثت من قبل على هذه الليدات هذا النوع ولم أجدها في السوق، وقمت بتعويضها بمساطر أخرى لتلفزيون آخر، وكذلك مثال سوف أطبق ما طبقته في التلفزيون السابق على هذا التلفاز وأريكم الطريقة. إذا أصدقائي تابعوا. إذن هذه إضاءة خلفية التلفاز، هذوما الليدات. سأوصل التلفاز الآن بالكهرباء. لاحظوا لون الليدات كيف هو بالعين المجردة يظهر أزرق، ولكن بالكاميرا يظهر على هذا اللون. كلهم تقريبا باللون الأزرق. لاحظوا مع باستثناء هذا فإضاءته جيدة. هذا أيضا إضاءته جيدة. هذا قليلا. أما هذا لاحظوا حتى انعكاسه في هذا. لاحظوا كيف هو بالمقارنة مع هذا. لاحظوا هذا أيضا باللون الأزرق. رأيتم مشكل غريب. لا أعلم لما ما سبب الليدات تصبح على هذا مثل هذا اللون. لم أجد أي تفسير علمي لهذا. المهم إصلاح هذا المشكل. كما قلت علينا بتغيير الليدات بالكامل. أنا لقد بحثت مسبقا كما قلت لكم، لم أجد متوفر هذا النوع من المساطر الليدات في السوق، ولهذا سوف أركب مساطر لتلفزيون آخر، وبطبيعة الحال يكونون بنفس المواصفات من ناحية الجهد، من ناحية الفولت بنفس هذا الليدات كلها. هذه إضاءة الخلفية تشتغل ب63 فولت، وهنا موجود 3 مساطر للليدات. إذن 63 مقسومة على 3 تعطينا 21. إذن كل مسطرة من هذه الليدات تشتغل ب21 فولت.
وكل مسطرة بها 8 ليدات. إذا أصدقائي الآن سأريكم يعني الليدات التي سأعوضها بهذا، فاتبعوا. أصدقائي، أعتقد بأنني توصلت إلى سبب هذا المشكل. فلاحظوا يا أصدقائي، هذا هو الليد، وهو يكون مطلي بمادة من فوقه، يكون مطلي بمادة. تلك المادة هي التي تحول اللون الأزرق إلى اللون الأبيض. وسوف أشغل الآن التلفاز وأريكم ماذا اكتشفت. سوف أضع نظارات لأن ذلك اللون الأزرق فهو قوي، ولاحظت بأنه يؤثر على العين. إذن سأوصل الكهرباء. ركزوا معي لكي تفهموا سبب هذا المشكل. لاحظوا، هو الآن الليد يعني باللون الأزرق، لاحظوا، وهو يظهر كالبنفسجي أو بهذا يعني بالكاميرا، ولكن ما أردت أن أوضحه. لاحظوا عندما أقرب تلك المادة، المادة هذه لا يظهر بالكاميرا يعني بشكل جيد، ولكن عندما أبقي هذه المادة يعني فوقه، لاحظوا يتغير لونه إلى الأبيض. سوف أقلل ضوء الكاميرا لكي ربما تستوعبوا أو تظهر لكم أو يظهر لكم شيء. إذا لاحظوا، رأيتم يعني هذا مشكل غريب. سأقوم يعني بإزالة عدسة ليد آخر وأريكم. سأبقي الكاميرا يعني في وضع تشغيل. سأنزع هذه العدسة يعني لكي نفهم هذا المشكل هذا، يعني كيف الليدات تصبح من اللون الأزرق من اللون الأبيض إلى اللون الأزرق هكذا. لاحظوا الآن عندما أزلت العدسة، لاحظوا ماذا موجود يعني تحتها. هذه المادة هذه، لاحظوا فإنها متوهجة كالجمر، وعندما أقربها للليد هكذا، لاحظوا يتغير لون لاحظوا يتغير لون الليد من الأزرق إلى الأبيض. وهذه المادة البيضاء هذه يعني تأخذ الضوء، يعني كأنها عاكسة للضوء. لاحظوا فإنها متوهجة الآن كأنها مشتعلة يعني من تلقاء نفسها. المهم سبب المشكل هو تلك المادة الموضوعة يعني فوق الليد. تلك المادة يعني مع المدة ومع الحرارة يعني تتطاير من فوق الليد، ويصبح الليد في هذا اللون عوض الأبيض. كمثلا هذا يعني ضوءه عادي، هذا يظهر عادي، وهذا أيضا. لاحظوا المادة التي قلت لكم، هذوما الليدات التي يعني كانت إضاءتهم جيدة. لاحظوا تلك المادة يعني فوقها. لاحظوا رأيتم، فهي هشة. فهذه المادة هي التي يعني تغير إضاءة الليد. لاحظوا الليد الآخر، هذه المادة يعني مع الحرارة أصبحت هشة. الآن لقد فهمت يعني السبب لما هذه الليدات يتغير لونها إلى الأزرق. إذن هذوما الليدات التي سأستعمل بدل هادو، وهما أيضا يشتغلون بنفس الجهد الذي يشتغلون به هاد الليدات. هما يشتغلون ب3 فولت، وهادو أيضا يشتغلون ب3 فولت. كل ليد يأخذ 3 فولت. وللإشارة هذه المسطرة هذه تحتوي على 7 ليدات، ليست 8 كما أشرت في الأول، لقد أخطأت. لاحظوا المسافة بين هذا الليد وهذا الليد ليست كهادو. لاحظوا فهما يعني متفاوتين في المسافة،
ولهذا سأستعمل طريقة، وهي بقيدا طريقة التركيب. سأبقي المساطر الأصلية للتلفاز، فقط سنزيل الليد والعدسة وننظف هذه المنطقة بحيث تصبح ملساء، ونأخذ المسطرة الأخرى ونقطع الليد على هذا الشكل ونضعه مكان الليد الأصلي للتلفزيون على هذا الشكل. وطريقة التوصيل، نقوم بتوصيل أسلاك على هذا الشكل ونثبت هذا باللصاق أو الغراء. أظن بأن الفكرة يعني مفهومة. هذه العملية سوف تأخذ مني وقت كثير، بحيث يوجد 21 ليد، مجموع هذه الليدات التي سأركب 21، فلهذا هذه العملية سوف تأخذ مني وقت، فلهذا سأوقف الفيديو لحين أن أنتهي وأوافيكم بالنتيجة. تابعوا. الآن أصدقائي لقد تم تركيب جميع الليدات، لاحظوا على هذا الشكل. وللإشارة هذه الليدات المركبة الآن فهي يعني اشتريتها جديدة. إذن هذه هي طريقتي. ولقد تعمدت يعني تركيب ليد فوق هذه المسطرة، يعني أبقيت هذه المسطرة الأصلية للتلفزيون لكي عندما نركب هذه القطعة البلاستيكية هذه العاكسة للضوء، يعني تركب بكل سهولة وتكون في وضعها الطبيعي، بحيث لا يعطينا يعني عند التشغيل لا يعطينا عيب في الإضاءة، تكون إضاءة متساوية متوازية، يعني إضاءة موحدة. إذن على هذا الشكل نركب هذه القطعة هذه الثانية. سأوصل الآن الكهرباء، لاحظوا. بسم الله. إذن كما تلاحظون الآن هذه هي الإضاءة الطبيعية للتلفزيونات، تكون بيضاء. إذن على هذا الشكل. جيد. الآن سأركب يعني باقي يعني قطع التلفزيون، كمثلا هادو عبارة عن فلاتر ضوئية، هادو سأركبهم وأركب الشاشة. ولكن قبل تركيب الشاشة سأركب هذه الفلاتر الضوئية أولا، وأقوم يعني بالتمعن في الإضاءة وأرى إن كان بها عيب. إن كان مثلا بها عيب، مثلا تكون جهة مظلمة وجهة بها إنارة جيدة أو تكون تلك البقع البيضاء، كله سوف يظهر عند تركيبنا لهذه الفلاتر الضوئية. إذن هذه إضاءة التلفاز الآن، فهي إضاءة يعني متساوية متوازية، يعني من كل الجوانب تظهر إضاءة يعني موحدة. رأيتم؟ الآن سأركب الشاشة ونكتشف النتيجة النهائية. تابعوا. الآن بعد تجميع التلفاز لنجرب. بسم الله. إذن كما تلاحظون، ها هو الآن التلفاز شغال بألوان عادية. إذن كما تلاحظون إضاءته جيدة، لا مشكلة فيها. هذا الحل يعني عملته لأنني لم أجد مساطر أو ليدات مثل الأصلية للتلفزيون، ولهذا استعملت هذه الطريقة، وحتى هي يعني طريقة فعالة وجيدة، وأنا مجربها، يعني جربتها يعني من قبل وتشتغل بشكل جيد وبكفاءة عادية. الآن نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل. مع السلامة.